مرحبا زبائن الكرام، توفرت ساعات جديدة من شركة Green Lion، طبق الاصل ال copy، اجت بسير نايك حاليا، وبها لونين، بها اللون ال silver واللون الاسود او النيلي مثل ما نسميها. هذه الساعة، هذا ال package مالتها، فد شي كلش حلو. طبعا ما يحتاج نشرح عن مواصفاتها، طبق الاصل، طبق الاصلية مالت ابل. بها تطبيق خاص بها، تقدرون تضبطون الساعة من ناحية رد المكالمات وهواي شغلات ثانية. هذا ال package مالتها، شوف السير. هذا الشاحن، شاحن لاسلكي يجي وياها. ما ذكرنا لكم الساعة بها ضمان سنتين. هذا الشاحن وهذا السير مثل ما ذكرنا يجي بها لونين، يعني اللون النيلي واللون ال silver. هذا اللون النيلي يجي ويا هذا السير مالتها، وهذا السير الاضافي. تقدرون تحصلوها موقع الشركة بسعر $45. العنوان شارع الجزائر قرب جامع الموسوي.